السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفة اليوم سباغيتي بالخضار. كنحتاجو بصلة محكوكة، كنحمروها في شوية ديال الزيت، زيت الزيتون، وثلاثة ديال الفصوص ديال الثوم. ملي كيتحمروا كنضيفو نص كيلو ديال اللحم المفروم الكفتة، كنضيفو بابريكا، فلفل اسود، ملح وزعتر. كنحركو المقادير مزيان كما كتشوفوا معنا. من بعد كنضيفو جوج ديال القرعات خضرين او الكوسه، جوج كوسات خضرين، ثلاثة ديال خيزو محكوك، وكنخلطوهم مزيان. كنضيفو جوج معالق كبار ديال مطيشه ديال الحك، كندوبوها في كاس ديال الماء، وكنخلطوا المقادير مزيان وكنخليوهم حتى كيتعقد la sauce. موراها كنضيفو ثلاثة ديال الفرماجات او ثلاثة ديال مثلثات جبن. وفي ال moule ديال الفرن كنكونوا déjà موجدين سباغيتي مسلوقة، كنضيفوا ليها هاد الخليط اللي وجدناه وكنخلطوها مزيان، كنرشوها بزيت الزيتون وكنديروا الفرماج والزعتر وكندخلوها للفران حتى كيتحمر الفرماج. وكما كتشوفوا هذا طبق جد جد رائع صحي، وحتى الوليدات غادي ياكلوا الخضرة بهذه الطريقة. الى عجبكم الطبق كنتمنى ديروا like الفيديو وتبارطاجيوه، وهذه بعض وصفاتي السابقة، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتشغلوا زر الاشعارات. like ازرق للوصفه اذا اعجبتكم، اشترك في قناتنا ليصلكم الجديد. اشتراككم في القناة يساعدنا.